الله وبركاته. لكم مقطع جديد او اول مقطع المنتظر لي سنين، لان شريت كرهبة من فلوس اليوتيوب، وهي الكرهبة ندخل نعمل فيها نظرة. الباب تاعها يتحل ما بدون دخل. شوفوها تجري خلاص على 180، 180 الجري تاعها كما تشوفوا انا 180. شوفوا هذه هي الكرهبة. حتى من الكرسي تاعها تعالوا شوفوه، راه مش مرتاح على الاخر. شوفوا حتى من الكرسي تاعها من هنا، شوفوا الكرسي تعمل سلع عليكس كما تشوفوا. هذه اول كرهبة شريتها، ان شاء الله تعجبكم والى اللقاء.